لازم كي تتوجع بين بليك تفيس. بقات لك حاجة واحدة بك بوطوزه، تروح تخدم في دوك الافلام تاع السيوفا، تروح تخدم تما. شوف والله مع ذاك الكره ما يسحقوه هما، عياو هذاك بيان وكدا منا. راه خويا دعاوي الشر يا طحان. ومن بعد كيدور كاع من الجهة تحشمش تحشمش. السلام عليكم. في عمرك شحال في عمرك شحال déjà انت وقشيحه كيف كيف. واش اختي توحشتيني؟ على بالي كي حابة تتزوجي. تحياتنا لكم. خليك خويا، خليك من هاد الهضرة تعييني. بوعكاز بوعكاز راهو تاب، قلت لك راهو تاب، راهو تاب. غير غدوة راح يصلي الجمعة بالقميص، غير غدوة ما شاء الله تلقاه في الصف الأول ما شاء الله. بصح bien يتوب بالخف، يدخل الدار بالخف، يدير كلش بالخف، يعشق ويمل. خليه. تحياتي الناس باليسترو، تحياتي لك خويا. طلع 13 فيديو كاع تاع القرآن. عباك دخلت عنده لل compte، عباك دخت قلت تاب هكذا تاب يجري. سبحان الله. الفيديو واحد نفهموك باللي تبت خلاص. 13 فيديو ولا اكثر. ايه بوطزطوزة اخويا، بوطزطوزة. اوبيرا علاش راك تهضر غير عليه؟ نهضر غير عليه خويا، ما حبش يتمحى. بس كل عام سينطفيط. اني شوف غير نوصل لل maximum تعاودوا تكسرونا نتوما، نعاود تدخلوا عنده، ومن بعد نعاود نزيد نقصح له، ومن بعد تاني يزيد يهبط يدخل للسبيطار، ومن بعد يعاود يولي، ومن بعد تعاودوا تطيحوه يعاود يتوب وراهو تاب. ما شاء الله عليه. انا ما شفتوش كي توجع في السبيطار، الله ما شفتو كي توجع في السبيطار مسكين. شفتو ما الله مسكين. خلوه خلوه خلوه. شفت مسكين. même كي تتوجع بين بليك تفيس. بقات لك حاجة واحدة بك بوطوزه، تروح تخدم في دوك الافلام تاع السيوفا، تروح تخدم تما. شوف والله مع ذاك الكره ما يسحقوه هما، عياو هذاك bien وكدا منا. راه خويا دعاوي الشر يا طحان. ومن بعد كيدور كاع من الجهة تحشمش تحشمش. في عمرك شحال في عمرك شحال déjà انت الصوالح كيف كيف. غلق حسك، غلق فمك، غلق فمك، غلق فمك. شفت كي قلت لك راح توب ما امنتنيش، ها كتبت، ها كتبت، صورت روحك تبكي. كش واحد يصور روحه يبكي؟ حبيت نسقسيك والله يا مرادة. شوف بلا ما نقول لك بوطاسطوزا، بلا ما نقول لك حتى كلمة ماشي مليحة، شوف والله الحب والغرام وأك فاهمني. الله يسجيك، الله يسجيك يا مراد. كي تكون تبكي est-ce que عندك normal هكذاك، عندك انت normal تصور روحك وانت الدمعة هكذا تطيح، وسبحان الله تشد التصويره غير كي تلحق الدمعة هنايا، سبحان الله. ان شاء الله بك ما تكونش درت les gouttes تاع العينين، ان شاء الله بك ما تكونش درت les gouttes هادوك. تاب خويا، oui تاب، ولا تاب ما شاء الله عليه، تاب تاب توبه، 13 فيديو تاع التوبة اليوم، فهمتني؟ او تاب توبه نصوحة، سبحان الله. راح يعتمر ويروح العمرة ايه c'est pas un problème. غادني والله انا غادني. قل يا عبادي الذين أسرفوا على شوفي عنده الوقت يصور روحه، عنده الوقت يدير صورة من القرآن، عنده الوقت يدير ال position، عباك يدوخني، يلبس حتى القميص، يطلع قميص ما شاء الله، الحمد لله الحمد لله. دوك نزيدو نباصيو به هذيك المصيبة المقودة اللي ما عندهاش هكذاك، ما عندهاش فتوحات. عباك نحير ثلاث خطرات هو يتوب، ثلاث خطرات هو يخرج من ال milieu يدخل لل milieu، يعاود يخرج من ال milieu ويعاود. دوك كل خطره شكون سبا؟ حنا وانتوما. شفت ولا يلعب لي بالقران. الشهر اللي فات كان يقول نسمع الشيخ كيمو، نسمعو في مكة. خانطوز انت على بالك والله. انني ارتكب بعض المعاصي ثم اتوب، ثم اتوب الى الله، ثم ارتكبها مرة اخرى. كيفاه؟ سمعتوا ولا الشيخ اللي هضر؟ سمعتوا ولا ما سمعتوش؟ سمعوا. انني ارتكب بعض المعاصي ثم اتوب، ثم اتوب الى الله، ثم ارتكبها مرة اخرى واتوب، وهذا ما يسبب لي كثير من الاسى والضيق. خليت كاع الاحاديث اللي كاينين في الدين تاعنا تاع الاسلام، رحت خيرت غير اللي يساعدك يا الطحان، رحت تحوس غير هذيك الاخر اللي يساعدك، زعما يتوب ومن بعد يعاود يولي، ومن بعد يتوب ومن بعد يعاود يولي. حاشا الدين وحاشا القران. وانت حياتك كاع وانت تقنبع، هذا هو المشكل، انت حياتك كاع قنبوعي، كي تشوفها تغلقت عليك. سليمة مسكينه داتك تعشيت، ماشي عيب، خلصت لك عشاء، راهي كي اختك ولا كي يماك ولا كي عمتك ولا وحده تطلع فيك، وتزيد تقول لها صوريني كي تعطيني الدراهم، سلفت عليها دراهم ماشي عيب، سلفت عليها عادي، بصح علاش تقول لها صوريني؟ قالت لك لا لا نهضر عليك في ال live. إلى متى يا أبو طزطزة؟ إلى متى؟ إلى متى؟ وهكذا نشوفك هكا تهنيت، إلى متى؟ تقول ولدتك ونسيتك يا الطحان. بصح je suis obligé، je suis obligé والله. ويشوف ونبقاو غير أنا وياك في البرنامج، أنت تهضر عليا وأنا نهضر عليك. هادي راه خلى لي كاع واسمو وزعما باش يتوب ما شاء الله. عاود الفيديو تاعو كي كان bien. يبيت الحزن مفترشا فؤادي. دوك يسينياليونا يديروا لنا كش قضية تاع الرياضة ورميه هذوك اللي وسموه، دوك يديروها لنا.